الله يرحمه يا ابو عمار، كانوا يعتقلوا على تشابه الاسماء، صاروا يقتلوا على تشابه الاشكال. أنت عم تحكي عن شخص يعني عمله في المجال السياسي الاستخباراتي، وطبعا عنده حياة شخصية أيضا غنية، فهذا بيعطيك دسامة وبيعطيك رغبة بالبحث.